السلام عليكم. بالنسبة للقط اللي كنت وريتكم تقريبا سيمانه وانا كنقلب عليه، انا لقيته. ها هو مسكين، ها هو مسكين، ها هذا واحد اخر، هذا واحد اخر. شو كيداير؟ هو هذا، هو هذا. اجي ما تخافش، واقيلا مريض الخوت، ما عرفتش مالو. ها هو شفتوه، هو هذا القط اللي كنت كنقلب عليه، هذا هو اللي وريت لكم الفيديو ديالو. مريض، مريض هذا القط، تيخرج الصوت. شو مسكين كيداير، شو كيداير. مسكين مريض. هو شو. شو كيداير، سبحان الله العظيم. باقي لا مريض كيخرج الماء. شو ها هو مريض. وما كيسمعش واقيلا. شو ما كيعرفش الصوت فين كاين، مريض كيشوف غير الاشارة. ها هو شو ضعاف، ضعاف مسكين. ها اش، ما تخافش، ما تخافش. نشوف واش يبغي يمشي معايا. يلا هاجي، هاجي. واقيلا مريض هاد القط. ولكن داك المرة لقيت عينو في شكل، دابا عينو في شكل ما فهمتش. يلا اش، اش. يلا زيد. نشوف.